الساعة بال10. ماكو هيك واحد يضبط التليفون مالته والمواعيد. وهسه الحمد لله وشكر وصلنا للعياده، وكنت خايف انه اشوفها كلش ازدحام، بس لقيت الحمد لله وشكر فارغة. انتم تعرفون كلش زين التصوير جوا ممنوع. لقحت ليونه هسه بيدها اللقاح صار، وهسه الحمد لله وشكر ما بكيت، بس قالت يابا شوية ترى تاذيت. خلينا نسالها برا. توجعك؟ وين شوية؟ شوي. ضجتي من يمي انا لين وديتك؟ ليش انا وديتك لعد ضربتك ابره؟ حتى تصيرين زينة قوية؟ ها؟ حتى تصيرين زينة؟ عافية عافية ليونه، حبابة قوية ما تخاف. شوي توجعني. ما يخالف بابا، شوي توجعك تحمليها. وحتى نكسر الضوجه مالتها قلت لها تعالي الاسواق خلينا نشتري اي شيء تردينه انت. خليتها تفتر بالاسواق براحتها، وخليتها تدور على راحتها شوي شوي، ولا قلت لها يلا بابا استعجلي. هي اختارت الشغلات اللي تريدها وحدها. ورا ما رجعنا للبيت الحمد لله وشكر شوي ليونه تعبت سخنت، ويا رب ان شاء الله صحة وعافيه على الجميع. تحياتي لكم.